لا شو رايك؟ مو كاني طالع عريس؟ عريس؟ واحلى عريس. شكرا. جميل. شو رايك اسم النجاعة بالك تكون عريس؟ اعملك عريس عن حقه حقيقي؟ انا ما بدي حدا يعملني عريس، ما انا طول عمري بساوي حالي عريس، لك عريس ونص، ولدت عريس وربيت عريس ولساتني عريس وعلى طول عريس. جميل عم بحكي جد انا. وانا ما عم بمزح. هي صحيح العروس مو كتير حلوة وكبيرة شوي بالسن، بس مريشة نايمة على قرشين كتير حلوين بيأمنوا لنا مستقبلنا ومستقبل أولادنا. شو قلتي؟ عروس؟ ايه عروس. الي انا؟ لكن الي. انت بدك تجوزيني الي انا؟ اي شوفي يا حبيبي، الله سامح بأربعة. وما بتغاري؟ انت عارف مين هي العروس بعدين عكي على الغيرة. ومين هي بسلامتها؟ إلا؟ ايه قولي. ولا ما اقول لك؟ لك احكي، لا تنطفي قلبي. بلا ما اقول لك. هنا. خايفة تزعل. قولي. طب وإذا زعلت؟ هنا. ما بتزعل؟ هنا. ام محمود. إيه لا تسرع حبيبي، لا تسرع ولا تعصب، طول بالك تقبر قلبي، انت فكر فيها منيح بتلاقيها كثير منيحة ومعقولة كثير. روح هلا على موعدك ولا تأخر مشان نحكي المساء. روح روح حبيبي روح. لا تطول حبيبي، عم استناك انا. جوزه ام محمود؟ وليش ما جوزه؟ بدي ريش قلبي. هنا هنا، شو صار معكم؟ بشو ام محمود؟ لقيتوا لي اللي قلت لكم عليه؟ إيه ليش مضيعة شيء ام محمود؟ هنا هنا، لا تخجليني، لا تغشمي حالك، بتعرفيني شو بقصد. فهمت عليك يا قطة انت يا ام محمود. كوتي كوتي كوتي، قصدك العريس ما هيك؟ لا تخجليني هنا، طول عمرك انت ذكية وبتلقطيها على الطاير. ايه طمني، العريس موجود. هي مي. ما بقدر اقول لك هلا ام محمود. لا انا قولي لي هلا عليك. بعدين بعدين ام محمود. هلا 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 فرحي لي قلبي، بركي بيطيب بسرعة، حكم بيقولوا البسط والانشراح بفيدوا للقلب. إيه لا ام محمود، ما رح اقول لك مين هو لحد ما طبق العريس على المضبوط. لا لا ما طبقتيه هنا. لا ام محمود مو هيك الموضوع، هو انا فاتحت العريس بالموضوع، بس قال لي يا هنا لازم انا افكر ولازم يفكر حقه. رح يطول بالتفكير؟ ان شاء الله. لا هو انا رح ضل زن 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 فوق راسه لحد ما يوافق ان شاء الله. هلا يرضى عليكي لا تجيبي سيرة الملايين اللي عندي، قصدي المصاري اللي بعتهم انا لخور فكان. ليش ام محمود؟ ما بدي ياخذني على طمعة مشان مصاري. لكن مشان شو بده يتجوزك؟ يعني شو الاسباب؟ بكفي على كرمي واخلاقي وجمالي. بهنا كيفك هلا؟ على قلبي الحمد لله احسن. اخذتي الدواء؟ اخذته. يلا حبيبتي تجلسي مشان تاكلي، يلا حبيبتي يلا. مالي نفس هنا، مالي نفس. شو مالك نفس ام محمود؟ لا لازم تاكلي مشان تقوى صحتك، مشان هيك قلتك؟ ايه طبعا هيك قلت. يلا ام محمود يلا هاتي لا يلا هاتي حبيبتي. هلا بتاكلي بس اول معلقه من هالشوربه بتنفتح شهيتك. هلا هدول اللي متغلبه وجايبتهم مشان يقووا لي جسمي، إيه ما بيكفوا صوص هدول. أنا جيتك يا قطة يا حلوة يا عروس يا أبورة. عروس إن شاء الله قريب يا رب. إيه أم محمود تاكلي أنت ولا طعميكي أنا؟ لا هنا باكل لحالي أنا، روحي أنت لعند أولادك حرامك. إيه تقبري قلبي إن شاء الله. لكن لك أم محمود كلي شوي شوي مشان ما تشرشي على حالك، ماشي حبيبتي؟ ماشي هدا حبيبتي أنت. بس بقى بعت لك قرفة، قلت لك لا تاكل قبل الكبار يا حمار. شوفي ام محمود شو بكي؟ حبيت ما في شيء، فارة مرقة كانت. فارة؟ ايه انا شفتها وهي طايرة من هون. فارة بتطير؟ إيه لا ام محمود مو طايرة، قصدي كانت مرقة من هون. هلا انا بقول له لجميل يجيب لك مصيدة مشان يلقطها. عندي مصيدة بس جيبي لي جوز، ما عندي ولا جوز. ما عندك ولا جوز؟ رح اجيب لك الجوز لك. تقبري قلبي، لا تاكلي ام محمود، هلا انا بجيب لك مشان الطف لك اياها. لا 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 لك لك لك، اسبوع بدي احرمكم من الاكل، ما في يا حقيرين انتو، هيك كبيتوا لي الاكل، شو عملت بحالي انا؟ يو محمود. عنود لا تزعجي حالك بنوم، كله بينغسل، انت قومي عادي على الكرسي البراني مشان نغير لك الشراشف. بدك تغيري الشراشف؟ ايه طبعا بدي غير الشراشف، معقولة تنامي على هيك شراشف وسخة؟ أنا روحي انت خطي لعند اولادك، حرام، أنا بغيرهم للشراشف. مستحيل مستحيل يا ام محمود، خليكي تتعبي، مثل ما قلت لك قومي عادي برا وقولي لي وين حاطه الشراشف النضاف. هنا لا تعذبي حالك، أنا رح أغيرهم، في مين يساعدني على كل حال، منه بتسلى ومنه بحرك دماتي شوي. روح. لا ام محمود تسلي بغير شغله، وين حاطه الشراشف النضاف؟ عندك بالخزانة. ايوه. يلا حبيبتي ام محمود يلا تقوليني شو رح تساوي انا؟ شو رح ساوي؟ بدي غير الفرشة، معقولة اتركها هيك ملوثة بالشوربه؟ مو معقولة ام محمود. لا الا الفرشة لا تلقيها. لا شو ما لقى ام محمود، لا تخافي ما رح بلل لك اياها، بمسحها هيك شوي قوام بتنشف. انا بمسحها. لا ام محمود والزفره؟ ايه بتروح لحالها هنا. لا شو تروح لحالها ام محمود، ما بيصير، انت مريضه وما بيصير تتعبي حالك. يلا حبيبتي قومي لشوف، قومي قعدي بالكرسي البراني. خذ العين شو تقلاني يا ام محمود، خليني اعرف اشتغل تقبريني انت. ولي انفضحنا. ليكن لك فكرة ام محمود، سر كبير. انو سر؟ ان شاء الله فكرتيني اني صدقتك انك بعتي المصاري لابنك بغرفة كان. وليش لحتى ما تصدقي بعدين؟ لانه المصاري ما طلعت من هون. هنا هنا لا تقولي لحدا. ايه سر كبير حبيبتي. حبيبتي روحي انتي. جميل، أنا بدي أسألك سؤال من زمان وأنا عم أجله. ينصر دينك، لك اسألي من زمان، اسألي ليش عم تأجلي؟ لك اسألي يا روحي يا عيوني يا ببو عيني، لك يا منخاري يا كبدي يا بنكرياسي، لك يا بعد كبدي، اسألي. هلا أنت صار لك فترة كل يوم كل يوم بعد الظهر بتطلع على مواعيد مهمة، فيك تفهمني شو عم يطلع لك من هالصفقات والشغل الإضافي؟ فهمني شو عم يطلع لك منه، ماني شايفة شيء أنا. هلا فهماني مشاويري صفقات وشغل إضافي؟ إيه. حابة تعرفي شو عم يطلع لي منهم؟ ايه طبعا حقي، لا تقول مو حقي، حقي. قل لك شو عم يطلع لي منهم؟ شو عم يطلع لك منهم قل لي؟ ها؟ ها؟ داخلي وانا مأمزة بالتخت. طبت ما عاد فيني شيء. بتمشى لي شوي بالبيت. شو هاد يا شي بطقي. شو بدي ساوي؟ داخل كتير يا ما عم روح ولا عم اجي. هدول المصاري لازم ينقاموا من هون. أنا كشفت محلهم. صحيح أنا لسانها قصير وما رح تخبر حدا، بس الواحد ما بيضمن حاله إلا ما تزلق لها بشي كلمة هون ولا هون. ساعتها ما بخلص من العالم يلي بده يتدين واللي بده يشحن. لازم غير محلهم. بس وين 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 بدي احطهم؟ أحسن شي حطهم بسقيفة المطبخ، بقلب برميل المي، بحطهم بكيس نايلون، ما بيصير لهم شي. شفتها أنا هي بالجلادون، ما حدا رح يخطر له إنه برميل المي فيه 3 ملايين ليرة. فكرة. انزلي انزلي تروحي قتل، متغطيتي اللي بالشرشة بلا الغطاء. وينكم؟ لا تقولوا لحدا، فهمتوا؟ انتوا ما بتحكوا، بعرفكم. لا تلحقوني، اوعكم اذبحكم. الشر، شو بك محمود؟ الفرشة يا هنا، الفرشة. الفرشة؟ شبه الفرشة؟ شو الحرامية سرقوا كل المصاري، سرقوا لي 3 ملايين. شلون سرقوا ام محمود؟ ما انت كنتي نايمة على الفرشة؟ أنا ربع ساعة رحت أنا لهداك الصوب، أي بذاك الصوب، رجعت ما لقيت المصاري، ما تهنيت فيهم أنا يا هنا، ما تهنيت أنا. ايه بسيطة ام محمود ولا يهمك، ساعة زمن بيكونوا عندك. شلون؟ هلا بتشوفي شلون. لك شو رح تساوي؟ ايه بدي اتصل بالشرطة. stop يعني stop، ما رح يقدروا يعملوا شيء، اللي راح راح ما رح يرجع، والحرامية بيكونوا هلا صاروا برات البلد، ابصر بيكونوا لوين وصلوا، وصلوا بعد شو اسمه بشوي. انت اطمني يا محمود، هلا بيلقطوهم بسرعة. لك شلون بدهم يعرفون إذا أنا ما شفتهم، وأكيد ما حدا من الجيران شافهم. لا مو ضروري حدا يشوفهم، الشرطة عندها كلاب شمامة، ايه بيجيبوها مشان هذا الغرض، وهني جايبينها بيودوها على الفرشة محل ما كان فيها المصاري، بتشم الريحة وبيفلتوها، بعدين الكلاب بتعرف شغلها، ايه بتلحق المصاري على الريحة، بتلها فتلتين بهالبيت وبتطالع المصاري خلال 5 دقايق. 5 دقايق؟ ايه ويمكن أقل، إذا كانوا بهالغرفة أوام بيطلعون، أما إذا كانوا بغرفة ثانية بدهم 5 دقايق، كثير شاطرين. هلا شوفي. تعي تعي، ما في داعي تتصلي بحدا. والملايين ام محمود حطيتهم على السقيفة. لا لا مستحيل مستحيل، انت ام محمود، انا حبيبتك عم تكذبي علي. يبيني بقتلي. معقولة تنقليهم لاني عرفت محلهم؟ لا كفاية شي. لا يا هنا اتركيني بدي اروح على البيت. تعي تعي حبيبتي، تعي. اتركيني اتركيني يا محمود، ما بدي يا محمود. أنا حبيبتي، أنا مو مشانك بس. كذابة ما عليكي. مو مشانك أنا بس، يعني أنا بس أنا. انت شو؟ انت شو محمود؟ لك عم يشاني داري من على التسطيح عليهم، عم يغزوني غز حبيبتي. أنا لا تزعلي مشانك، والله مشانك، أنا والله مشانك، أنا ما أنا كفاية بقى يا ضنايا، كفاية، ما تزعليش أمك حبيبتي. تعالي يا أختي تعالي. إذا كان هيك معلش.